الدول والله أن الجزائر عندها طمع في البوليزاريو، والله أن الجزائر احتضنت هذا الشعب، ليس طمع فيه لأن احتضنته مشرد. هل يعقل عنها تطمع في شعب جاي نساء تقصفهم النظام نصف غرفة والقنابل المحرمة دوليا تحتضنهم من بطش القزاة وتحتضنهم على أرضها؟ هل طمع 50 سنة؟ هل هذا طمع؟ هل الجزائر تطمع في فلسطين؟ هل الجزائر طمع في البوليزاريو اللي قبضتوا الطيران تقصفوا وحضنتوا؟ لا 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 لا, لا, لا هذا كذب وهذا بهتان في حق الجزائر. الجزائر ما هي إلا جزائر المواقف، جزائر الإنسانية، ليس مع البوليزاريو فقط وإنما مع الشعوب المظلومة أينما كانت هي الجزائر. لذلك كذب وبهتان من يقول أن الجزائر تريد تفكيك أي شعب، وإنما في هذه السنوات اللي علينا واللي تلاحظوا كاملين تغير العالم، واللي حقيقة هو في صالح الدولة الجزائرية لأنها تريد لم شمل العرب والمسلمين، لأنها كل أعمالها اللي تدير وكل القمم اللي تدير في أرضها وكل الاجتماعات وكل اللقاءات اللي تنادي لها الدول العربية هي كانت تحث على الإنسانية، تحث على الرحمة، تحث على تحرير الأراضي المغتصبة. الجزائر مثال وقدوة لجميع الشعوب العربية. الجزائر ما عندها طمع وإنما هي عنها الشهامة والكرامة والعز والفخر، لأنها جزائر الشهداء، لأنه ما يعرف اللي ما يحس بالجمرة يكون اللي بها. والجزائر فات قاومة استعمار الفرنسي وخرجته من أرضها، ليس بالحديث وليس عبر وسائل التواصل وليس الكلام وليس بالقنوات والدعايات والتهجم على الشعوب، وإنما بدماء رجال سقاوا الأرض، دماءهم الزكية، ليس الكلام وليس احتلال الأراضي الأخرى والشعوب الأخرى، وإنما حرتها برجالها الصناديد، رجالها الأبطال، رجالها اللي ضحوا لا يخافوا ولا يهابوا إلا من الله سبحانه وتعالى ولا يعبدون إلا الخالق، رجالها اللي ضحوا لا يخافوا ولا يهابوا إلا من الله سبحانه وتعالى ولا يعبدون إلا الخالق. إنها أرض الجزائر مفتوحة لكل لاجئ، مفتوحة لكل محتاج، مفتوحة لكل من يحتاج السند والعون من هذه الأرض الطاهرة. تحية إجلال من مخيمات العزة والكرامة، تحية إجلال وإكبار إلى الجزائر، إلى بلد المليون ونصف المليون من الشهداء، إلى سيدة العالم إن صح القول فهي سيدة العالم. المجد والخلود للشهداء، والهزيمة والذل والعار للخونة والأعداء، ولا نمت عين الجبناء. وتحياتي لك أخي الكريم، وشكرا جزيلا على صمودك ومقاومتك وتحديك للعياشة وردك اللي كان قانع بالدليل والحجة، ونحن وراك. وشكرا جزيلا لأبناء الشهداء، وتحية نضالية وتحية الجزائر، ومرحبا بك وسهلا.